القضاة والمعايير والاسباب. نحن في الحقيقه بين خيارين، وانا ماذا بيه كلمه التاسيسي هذا يعطيني رايه. بين انه يا اخويا العمل مشي على روحه، والقضاة ما يمس حد، والمحامين ما يمس حد، والامن ما يمس حد، او في اقصى الحالات خلي العداله الانتقاليه. وبين انه مقتضيات مش متطلبات الثوره، لا، متطلبات تطبيق القانون. يقتضي ان يوقع عمليه فرز داخل كل المؤسسات وداخل كل القطاعات. شو هو الفرز؟ الفرز ينجم يكون سياسي، ونحن ضد الفرز السياسي. ينجم يكون ايديولوجي، ينجم يكون شخصي، ينجم يكون جهوي، نحن ضد كل هذا. الفرز اللي يلزم يوقع هو بين من تتوفر فيه، من ما زالت تتوفر فيه الشروط الدنيا لممارسة المسؤولية اللي يتحملها، وهذا يحق حتى في حق الوزراء وفي حق المسؤولين في الدولة، وبين من لا تتوفر فيه. هو ثم إمكانية باش واحد يمارس المهمة، نجار ولا سائق بتاع طائرة ولا قاضي ولا محامي ولا طبيب، وما عادش توفر فيه شروط الدنيا لممارسة المسؤولية اللي يتحملها، ما ثماش. ولذلك نحن شو عملنا؟ نحن جينا اللي خذينا بحديث القائمات، اللي يحكي على 300 واللي يحكي على 400 واللي يحكي على 500، ولا دخلنا بفكرة مسبقة وموقف مسبق من بعض الناس، ولا خذينا معايير سياسية وحزبية وفئوية، ولا خذينا منها ما يقال حديث، لأن الحديث برشا وما نجي منه حتى حد، ما نجي منه حتى حد. قلنا أنه في إطار بناء السلطة القضائية المستقلة هذه، وفي إطار تحقيق هذا المشروع الجديد الذي نطمح إليه، أنه يكون ثم مساواة أمام القضاء، أنه الناس الكل تكون عادلة، أنه القاضي ما ينحازش، أنه القاضي ما يتلبسش بالفساد. هذه توفر أنه القضاة الذين تلبسوا في الفترة السابقة بالفساد وتورطوا مع النظام القائم وخضعوا له دون قيد أو شرط، فألحقوا الضرر بغيرهم وكانوا سببا أو كانوا طرفا فيما حصل في هذه البلاد، يوقع بعينهم. وهذا بالقانون موجود. القانون الأساسي للقضاة يسمح بذلك، ما تجاوزناش. تعاملنا في إطار الشرعية، وتعاملنا في إطار البحث عن الحقيقة. كما قلت ما بنيناش موقفنا على حديث وعلى كلام، ثم ملفات وثم شكاوي تم البحث فيها بكل دقة، وتم الاستماع لهؤلاء، وتم التحري بكل دقة وبكل وضوح. ثم اتخذنا على أساس ذلك قرارا أحلناه على الجهة المختصة، وقبل أن نحيل القرار هذايا سمحنا لهؤلاء بالتظلم مرة أولى، وهو يسميه التظلم الإداري. ثم على كل حال الملفات كلها تحالت المحكمة الإدارية. من ناحية تقولوا تطهير، وتقولوا الفاسدين ما زالوا يخبوا في البلاد، وتقولوا فين حيثما تولوا وجوهكم لا تجدون الا الوجوه اللي كانت تحكم مع بن علي، وكانت تذبح مع بن علي، وكانت تسرق مع بن علي. ومن ناحيه يجوا يقولوا والله بعض الناس اللي تورطوا مش بناء على حديث بحجج قطعيه وداله تحول دونهم ودون الاستمرار في موقعهم، معتمد متلبس ان حلوه، يقولوا لا والله العظيم هذايا محاوله توظيف الاداره اعتبار سياسي. ايش نعملوا هالتو؟ يقولون ايش تحبوا؟ قولوا شو تحبوا؟ تحبوا تطهروا وتصالحوا وتصلحوا وتحاسبوا، وكل واحد يحمل مسؤوليته، ولا لازم يتعاقب يتعاقب، ولا لازم يبعد يبعد، ولا تحبوا الوجوه الباهيه تتواصل ترجع. ايش نحبوا؟ في بالي المجلس هذايا اللي انجبته الثوره، والمجلس هذايا اللي انتخبوه الناس اللي يحبوا الثوره واللي يتمنوه على تحقيق هدف الثوره. في بالي كي توقع عمليه ينجم يناقش يقول لا ربما لك بغلطتوا، اسالونا قولوا ربما لك بغلطتوا، اسالونا قولوا لنا ماذا بينا تمارس حق الرقابه على هذه القرارات، اسالونا قولوا لنا بالله احتاطوا ردوا بالكم تظلموا الناس، ولكن ما تحاسبوناش على التطهير، لانه التطهير شرط من شروط تحقيق الثوره، ونحن ما جينا الا لتحقيق ذلك، ولكن دون ظلم لاحد، دون انحياز لاحد، دون تعسف على احد، على اسس موضوعيه، على أسس موضوعية بعيدا عن كل الاعتبارات الحزبية والاعتبارات الفئوية. وهذا موقف واضح وما نجي راجعين فيه. واعتقد أنه ما حصل بالعكس حتى داخل القضاة، واللي يعرف القضاة ويعرف القضاء،
حتى داخل القضاة لاقى الاستحسان ولاقى الدعم، ودليل ذلك أن القضاة قابلين بشيء هذايا وراضين به، لأنه عارفين أن الذين تسلط عليهم هذا القرار وهذا الخيار. السيد الوزير يكمل. وثم أكثر من هذا، ثم محكمة إدارية، والناس هذوما عندهم حق التظلم، واللي المحكمة الإدارية واللي هي عندها سلطة رقابة على قرارات الإدارة بصفة عامة. ونحن في هذا الاتجاه سائرون، ماناش متراجعين. مش معناها عندنا قائمة مسابقة، لا، ما عندناش قائمة مسابقة وما عندناش نوايا مسابقة. عندنا خيار اسمه أن لا يمارس هذه السلطة، أن لا يكون طرفا فيها، وأن لا يبقى في هذه الإدارة كل من ثبت في حقه التلبس بالفساد ومساندة الاستبداد وتعذيب الناس ونهب أموالهم ونهب أرزاقهم. اللي هو خطيه واللي هو بريء يا أهلا وسهلا به، واللي هو شريف يلقى منا كل الدعم وكل المساندة ويلقى منا أحسن معناها المواقف، واللي هو تلبس يتحمل مسؤوليته. وهذا في بالي ما هو مطلوب منا.